يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله محمد. إذن يا أخوان، إلى هنا نستطيع أن نقول ربما أجبنا بشيء من الإجابة على فكرة أو الإشكال الذي طرح أنه لا داعي للتوسع والتعمق في علم الأصول، وقلنا ضرورة يعني تقديم هكذا إشكال بدرس كدرس الحلقة الثالثة ضروري، والإجابة عليه لأن درس الحلقة الثالثة هي درس يمتاز بالدقة والعمق والسعة، فلو بقي هذا الإشكال قائما سيستمر معنا على طول دراسة الحلقة الثالثة. إضافة أنه نقطة أنا ذكرتها، هي تعتبر نقطة أنا ذكرتها قبل قليل، وهي أن التعمق هي آخر شيء، وهي خامسا أن التعمق هو الطريق الأتم بتحصيل الاجتهاد. يعني هي الطريقة الحوزة العلمية مبتنية على هكذا جيل بعد جيل لتحصيل الاجتهاد، يعني بالطريقة العلمية، هو عن طريق مناقشة الآراء والتجديد والتعمق، وأن يكمل المتأخرون ما كتبه السابقون عليهم وإلى آخره. فنستطيع أن نقول لو كان سوى هذا السبب لكفى، وبس هذا السبب يكفي من دون الدخول في كل هذه التفاصيل. فإلى هنا تقريبا أجبنا على الإشكال، جزاكم الله خير. نأتي للفكرة التمهيدية الثانية. الآن الفكرة التمهيدية الثانية لا تزال الفكرة شوية تحتاج إلى تتم هذه الفكرة الأولى، إن شاء الله نذكرها في الفكرة التمهيدية الثانية. على أي حال، الفكرة التمهيدية الثانية لماذا كتاب الحلقات عموما والحلقة الثالثة خصوصا؟ هذه الفكرة التمهيدية الثانية. نحتاج أكيد حتى نفهم لماذا كتاب الحلقات عموما والحلقة الثالثة خصوصا أن نخطو خطوتين، أو أن ندرس الأمر بخطوتين. الخطوة الأولى نستطيع أن نسميها ما قبل الأصول التي كتبها السيد الشهيد الصدر الأول قدس الله نفسه الزكية. شوي نحتاج نسلط الضوء عليها هذه الفترة للإجابة على هذا السؤال، لماذا الحلقة الثالثة. نحتاج نسلط الضوء لتلك الفترة ما قبل الفترة التي كتب بها السيد الشهيد قدس الله نفسه مباحث الأصول وتهذيبه وتصنيفه لتلك المباحث. والخطوة الثانية وهي ما بعد مرحلة تلاميذ الآخر بالخرساني، وياي ما بعد تلاميذ مرحلة تلاميذ الآخر بالخرساني. مثل تلاميذ الآخر بالخرساني التلاميذ المعروفين يعني عندكم الأصفهاني والنائين والعراق. الخطوة الأولى بعد أن درجت التكملة، سواء تكملة للبحث الفلسفي، وصلنا لهنا أن كيف استعان علم الأصول بالفلسفة. كيف استعان علم الأصول بالفلسفة؟ وجد أن الفلسفة قد علم هائل وكبير يستطيع أن يوصله لتلك الحقائق التي يرجوها الأصولي لمعرفة الحكم الواقعي. فنقول هكذا: بعد أن درجت المباحث الفلسفية لإدراك الحقائق الأصولية صارت عندنا مرحلة. هذه المرحلة شوية نحتاج أن نقف عندها، ونحتاج إلى بعض الأسماء نذكرها أيضا. طبعا مرحلة يعني الشبهة الإخبارية الأخوي، بحسب يعني استقرائي بعض المصادر التاريخية، طبعا هو من قادم الحركة الإخبارية ضد الحركة الأصولية هو محمد أمين الأستر آبادي. هذه معروفة، هو الأخوة اللي مطلعين تاريخيا على هذه المرحلة، واللي هو وفاته سنة 1033 هجرية. طبعا كانت حملة شديدة وحملة قوية على علم الأصول، وحتى الحملة حسب ما يعني
يعني تتبع بعض المصادر التاريخية بخصوص علم الأصول أدت إلى قتل بعض العلماء، يعني سفك دماء في تلك المرحلة. خش ركزوا الأخوة، تلك ضربات الإخباريين في تلك المرحلة توجد طبعا نصوص وكذا، أنا ما حبيت أطيب بها كثيرا. قلت لكم أنا أحب أضبط هذه الحلقة لأن أنا أشعر طالب العلم عموما عنده حلقة مفقودة في هذا الجانب. يعني تلك الضربات الإخبارية كانت ضربات موجعة، عطلت وشلت علم الأصول تقريبا 200 سنة، 200 سنة تقريبا. علم الأصول ليس فيه أي تطور ولا كتابة ولا مباحث أصولية على الإطلاق. طبعا جزاكم الله خير أخوة، هاي الفترة التاريخية مهمة راح تشوفونها، أنا حينما ندخل في تعريف علم الأصول راح تكتمل عندكم الصورة بهذه الفترة التاريخية. على أي حال بقت المسألة معطلة لحد إلى حد فترة محمد باقر الوحيد البهبهاني. الأخوة هو 1208 تقريبا، يعني من 1033 1208 هذه الفترة تقريبا فترة شلل وتعطيل لعلم الأصول، تقريبا من 200 سنة، أقل من 200 سنة، 150 سنة على أي حال، 100 وكسر يعني 175 إلى آخره ربما، يعني بهذه الفترة. خش المشكلة وين صارت يعني في فترة محمد باقر الوحيد البهبهاني كما يذكر هكذا، أنه بدأ البحث الأصولي يتطور، لكن تطور، لاحظوا، تطورا بالاستعانة بعلم الفلسفة. قمة البحث الفلسفي الأصولي وصل في فترة السيد هو اعتقد ليس سيد، يعني محمد باقر الوحيد البهبهاني، قمة البحث الفلسفي الأصولي. وكذلك أيضا فترة فترة معاصرة وهي فترة السيد مهدي الطباطبائي المعروف ببحر العلوم اللي هو 1212. كذلك فترة محمد شريف الآملي المعروف بالمازندراني 1245. قمة التقاء علم الفلسفة مع علم الأصول ونضج، نستطيع أن نسميه نضج البحث الأصولي الفلسفي، يعني وصل إلى قمته تقريبا. لكن المشكلة وين صارت الأخوة، يعني بعد هذا العرض التاريخي المشكلة وين صارت؟ المشكلة أن علم الفلسفة بعد أن استعان به علم الأصول الأخوة بدأ ويتضخم أكثر إلى أن طغى على علم الأصول، تضاعت المباحث الأصولية تقريبا. يعني في فترة محمد باقر البهبهاني الوحيد البهبهاني، فترة يوسف البحراني صاحب كتاب الحدائق الناظرة، فترة المازندراني، مهدي بحر العلوم، سيد مهدي بحر العلوم، تقريبا البحث الأصولي وصل إلى بحيث تقلب المباحث الأصولية لا تجد مباحث أصولية، تجد مباحث فلسفية تقريبا. طبعا توجد مبررات لتلك الفترة، والأخوة يعني بغض النظر عن دخول بهذه المبررات نستطيع أن نقول الفترة الإخبارية يعني والضربات الإخبارية ربما هي جعلت البحث الأصولي يأخذ هذا المنحى القوي اتجاه الفلسفة. وكأنه نستطيع ربما يصير الله أعلم، أنا ما أعيش في ذهنية أولئك الأعلام قدس الله أنفسهم أجمعين، لكن أعتقد والله أعلم ربما كتوجيه لهذا يعني نسميه التخمة في البحث الفلسفي الأصولي، ربما لتدعيم وأركان علم الأصول بعلم مقبول في تلك الفترة وهو علم الفلسفة.
وكأنه استطاع، يعني نستطيع أن نقول أن علم الأصول أراد أن يتكئ على علم آخر لتثبيت وجوده. هسه ربما لا أدري يعني ما هي المبررات والمسوغات، أو ربما بحسب ما ذكرناه أن علم الفلسفة هو العلم الذي يتكلم عن تلك الحقائق والوقائع وإلى آخره، وهو الذي يستطيع أن ينفعنا في ذلك إيجاد ذلك الجعل الكلي. على أي حال نقول هكذا. فكان الاتجاه الأصول الفلسفي هو الاتجاه السائد، ويمكن القول أن النزعة الفلسفية صارت طاغية على علم الأصول لدرجة أن كثير من المباحث كانت فلسفية بحتة بعيدا عن علم الأصول. وربما يمكن إرجاع هذه المرحلة إلى مرحلة، طبعا يعني إرجاعها بالدقة تقريبا إلى مرحلة محمد باقر الوحيد البهبهاني اللي هو متوفى سنة 1208، والسيد مهدي الطباطبائي المعروف بحر العلوم 1212، والشيخ محمد شريف الآملي المازندراني اللي هو وفاة 1245. فأدرك شوف هسه الأخوة بعدين بعد أن ورث الجيل المتأخر تلك المباحث وجدوا أن هنالك بالحقيقة مباحث فلسفية، وليس هنالك ذلك علم الأصول الذي غرضه غرض معين. فأدرك المتأخر من العلماء الخطأ في ذلك التحول من علم الأصول علما إلى الفلسفة. متأخر، أقصد بالمتأخر الأخوة شوية، أقصد بالمتأخر إلى فكرة الشيخ الأنصاري قدس الله نفسه، يعني متأخر بالنسبة إلى أولئك. هو يعني قدس الله نفسه هذا العبقري الفذ الشيخ الأنصاري تقريبا هو يعني حدا من هذا الجانب، ووضع حدا لذلك التضخم الفلسفي على علم الأصول. فأدرك المتأخر من العلماء الخطأ في ذلك التحول من علم الأصول إلى الفلسفة، إذ أن مطالب الفلسفة مطالب، شوف ركزوا، مطالب دقية عقلية. صحيح أنتم استعوتوا بعلم الفلسفة ماكو مشكلة لإدراك تلك الحقائق، لكن تغافلتم عن أمر، وهو أن مطالب علم الفلسفة مطالب دقية عقلية. وإذا دقية عقلية، لا، مطالب علم الأصول مو عقلية دقية، إنما هي دقية عقلائية، مو دقية عقلية، دقية عقلائية. وترجع للكتاب والسنة والاعتماد على ظواهر الكتاب والسنة. فصار تحديد بهذا المنطلق، يعني بهذه الفكرة حدد البحث الأصول الفلسفي. فأدرك المتأخر من العلماء الخطأ في ذلك التحول من علم الأصول إلى الفلسفة، إذ أن مطالب الفلسفة مطالب دقية عقلية، أما مطالب الكتاب والسنة وهي منابع الأولية لعلم الأصول كما تعلمون فهي عرفية عقلائية لغوية، وإن امتلت بالدقة والتوسع، لكن ليس أن يكون ذلك التوسع دقي عقلي فيتضخم إلى مستوى أن يختفي علم الأصول ولا تبقى إلا معالمه ويتوسع علم الفلسفة. وإن تلك المباحث، يعني مباحث الكتاب والسنة، يفترض أن تفهم فهما طبيعيا وتفهم فهما ذوقيا عقلائيا، هكذا أسسوا لهكذا فكرة، يعني التفاته وانقداحة في الذهن ظهرت هكذا اتجاه المباحث الأصولية الفلسفية حينما توسع البحث الفلسفي الأصولي. الأخوة لا يزالون وياي، هذه في المرحلة ما قبل الحلقات، يعني لا حد مرحلة طلبة الآصل الخرساني، لا نزال في هذه المرحلة. فتدرج الأمر في مرحلتين بالحقيقة، يعني ما عدت المسألة كلها علاجا مباشرا. طبعا أكيد ذلك التراث الكبير وكتب فيه يعني الوحيد البهبهاني بحر العلوم المازندراني مثل يوسف البحراني، كلهم كتبوا بذلك التراث يتغير فجأة، لا يتغير فجأة، فمر بأكثر من مرحلة للتغيير، مر بأكثر من مرحلة للتغيير. المرحلة الأولى مرحلة العبقري الفذ الشيخ الأنصاري المجدد الأول لتحرير الأصول من الدقية العقلية الفلسفية، هو أول من جدد لتحرير الأصول من الدقية العقلية الفلسفية،
وهذه أعتقد اللي يقرأ رسائل الشيخ الأنصاري قدس الله نفسه يجد هذا الأمر واضح. طبعا مو يقرأ هذا الشيء، لا الأخوة مو يقرأ هكذا ولا يقرأ هكذا يشوف فلسفي، لكن لو يقرأ مقارنة بما كتب قبله راح يجد له أكثر تهذيبا. وبعد طبعا وأكيد تلميذه وهو الشيخ محمد كاظم الخرساني. طبعا كما تعلمون من الفترات التاريخية وتفيدكم لخلق ذلك التصور في علم الأصول. وفاة الشيخ الأنصاري 1281 هجرية، زي بس يعني قريب، يعني أقل من 70 سنة صار تجدد، يعني بقت هذه حالة مهمة تقريبا 70 سنة نوعا ما، بس هم ما انتهت. يعني لا تزال أجواء تلك الموت. هو شنو التجديد؟ يعني التحرر غير التحرر. التجديد هو تحرر، طبعا التحرر الكلي ما يقع، يعني يقع تحرر كلي فجائي لا يقع. وفاة الشيخ محمد كاظم الخرساني 1329 وفاة الشيخ محمد كاظم الخرساني المعروف بالآخوند الخرساني. فتلاحظوا أول شوية تسوي دراسة مقارنة تاريخية بسيطة، يعني 1208 يعني قمة البحث الأصولي الفلسفي 1208، اندفع شوية 1281، فأكيد ما تحرر تحرر كامل. ما أدري وياي، نقدر نقول أفضل تحرر له في تلك الفترة المرحلة الأولية هي 1329 بالكفاية، في كفاية الأصول تقريبا، كفاية الأصول فلسفي هو أفضل تحرر له في تلك الفترة. يعني هاي أفضل تحرر نستطيع أن نقول في تلك الفترة، يعني نقرأ كفاية الأصول هاي كأنه متحرر وهببت المباحث سنة 1329. ف 1329 تقريبا يعني بالمرحلة الأولى بدأ ينضج هذا البحث نوعا ما، العلاقة بين الفلسفة والأصول. أنضج ما حصلناه في تلك الفترة، فترة الشيخ الأنصاري قدس الله نفسه، طلبة الشيخ الأنصاري وأدرسهم طبعا هو الآخوند الخرساني. يعني ربما هو ما حصلنا عليه هو كفاية الأصول، فترة ناضجة تعتبر. خوش طبعا أكيد الطالب معروف هاي، الطالب كيف يكمل الأستاذ. فطلبة الآخوند الخرساني المرحلة الثانية، طلبة الآخوند الخرساني شافوا أستاذ مش هيك بعد، وبدأ يحفظ النزعة الفلسفية ويهمل علم الأصول، فانطلقوا بأقصاهم بالتحرير. وياي انطلقوا الدور بأقصى، وين ينتهي الأستاذ يكمل الطالب أكيدا. فبدأت المرحلة الثانية اللي هي مرحلة تلاميذ الآخوند الخرساني، واللي هم التلاميذ المعروفين محمد حسين النائيني وفاته 1355 هجرية، يعني فترة زينة تقريبا. والأصفهاني أكيدا، لكن تقريبا يعني حق الإنصاف قوى ظهر المباحث، يعني المهذبات لأفكار الكفاية نظرا بالفوائد في فوائد الأصول الدائمي ومقالات في علم الأصول العراقي ضياء الدين العراقي اللي هو وفاته 1365 هم 10 سنوات ورا النائيني تقريبا، في فترة قصيرة نوعا ما. فتلاميذ الآخوند الخرساني اللي هم محمد حسين النائيني في فوائد الأصول وضياء الدين العراقي في مقالات في علم الأصول، تقريبا قمة التحرر من هيمنة البحث الفلسفي على البحث الأصولي. احنا بعد ما وصلنا الحلقة الثالثة، كلامنا وين بالحلقة الثالثة، نشوف الحلقة الثالثة وين من هذه، وين موقعها من هذه الأمور. يعني مهم جدا للطالب يشوف موقعه وين، يعلم موقعه وين اللي راح يدرسه هو في أي مرحلة في علم الأصول. هسه جيد، هسه كل علم الأصول بدأت تتهذب مطالب علم الأصول. وطبعا كما تعلمون يعني مثل ما راح تشوفون في تعريف علم الأصول، علم بالقواعد الممهدة لاستنباط الحكم الشرعي، منين بدأت هاي؟ بدأت بالوحيد البهبهاني، واللي اجوا ورا كلهم يناقشون هذا التعريف. هسه نأتي بهذا التعريف هذا، يعني جاءوا بعده كلهم ناقشوا
بدأ من المرحلة الوحيدة البهبهاني وبدأت استمرت هكذا على أي حال. الخطوة الثانية اللي هي ما بعد مرحلة تلاميذ الآخرين بالخرسان. الخطوة الأولى في الفكرة الثانية، تعرفونها الخطوة الأولى الفكرة الثانية، هسه وصلنا الخطوة الثانية في الفكرة الثانية، الخطوة الثانية في الفكرة الثانية، الخطوة التاريخية أقصد، يعني ما بعد تلاميذ الآخرين بالخرساني. فتحرر بالكامل أن الاتجاه الذي يعني تبناه تلاميذ الآخرين بالخرساني هو التحرير الكامل تقريبا لهيمنة النزعة الفلسفية في المباحث الأصولية وعلى المباحث الأصولية. جيد. طبعا علم الأصول هذا العلم يعني يمر بكل هذه الإرهاصات ومر بكل هذه، هو علم ثابت لا يزال ثابت يعني، ومقاوم في الفترة الإخبارية وفترة طغيان البحث الفلسفي، ثم فكرة تهذيب البحث الفلسفي وتلاميذ الآخر بالخرساني ثابتة، الأفكار ثابتة، يعني خلينا نقول غايته واضحة الاستنباط رغم مدخلية هذه الأمور. على أي حال، وإن لم يؤثر نقول هكذا على علم الأصول ومكانته إلا أنه يمكن القول، يعني هذه التغيرات التي طرأت على علم الأصول وإن لم تؤثر على علم الأصول ومكانة على علم الأصول، يمكن القول ركز، يعني هذه فترة الكمال الأصولي وهي فترة تهذيب المباحث ثم تحريرها من النزعة الفلسفية عليه الطبع الصاحب. يا نقطة تلك النقطة اللي إن شاء الله ما ننساها، أن الحقائق، علم الفلسفة هو علم يبحث عن الحقائق يعني. وإحنا نريد الحكم الواقعي، تلك الغاية زين هاي شلون يعني، هاي ما نتناساها ولا نغض النظر عنها إذا كانت هي حقيقة وثابتة فعلا. فهل يعني أن الكمال الأصولي وصل عند تلاميذ الآخرين بالخرساني قد وصل أنفسهم أجمعين؟ يعني ضياء الدين العراقي في المقالات والنائين في فوائد الأصول وصل الكمال، نستطيع أن نقول عليه هذه المؤاخذة، يعني التحرير من تلك النزعة الفلسفية وصل إلى أقصى. نعم صحيح حصلنا رجع علم الأصول وحصلنا علم الأصول، لكن فقدنا شيء، توجد حلقة مفقودة. وإن لم يؤثر على علم الأصول ومكانته إلا أنه يمكن القول أنه إيقاف لتجديده. توقف الآن علم الأصول في تلك المرحلة، توقف عن التجديد وصار جانبا ضمن نظرة معينة. لماذا؟ لأن كما تعلمون يختمر في ذهن الطلبة تحرير الإفكار من النزعة الفلسفية، يعني كما اختمر في ذهن الشيخ الآخر الخرساني حينما رأى الأنصاري قدس الله نفسه يحرر علم الأصول من هذه النزعة، هو حرر أكثر. جاء التلاميذ الآخر حضروا أكثر باعتبار اقتنعوا بنظريات أستاذهم، لكن وقعوا في شيء آخر وهو التجديد. توقف التجديد في علم الأصول. جيد. إلا أنه يمكن القول أنه إيقاف تجديده، إذ أن فكرة إدراك الواقع عن طريق علم يتعمق بالحقائق وهو علم الفلسفة، إدراك الواقع عن طريق علم يتعمق بالحقائق فكرة صحيحة إجمالا هي صحيحة، فلا يفترض غض النظر عنها أكيدا يعني. إذا أن فكرة إدراك الواقع عن طريق علم يتعمق بالحقائق صحيحة إجمالا. فهنا نأتي، فكانت عبقرية السيد الشهيد محمد باقر الصدر قدس الله نفسه الزكي هسه الآن يظهر السيد الشهيد قد في تلك المرحلة ما بعد مرحلة تلاميذ الآخرين بالخرساني. واضح إن شاء الله. هسه يعني وصلنا إلى النقطة اللي إحنا الآن نصل له وهي الحلقات. إذا أن فكرة إدراك الواقع عن طريق علم يتعمق بالحقائق صحيحة إجمالا، فكانت عبقرية السيد الشهيد محمد باقر الصدر قدس الله نفسه
ملتفتة أكيدا، وهو كما تعلمون فيلسوف. بعد ما بتكلم لكم، بعضكم أساتذة في حلقة ثانية وبعضكم أساتذة في الحوزة يعلمون الكثير عن هذه الشخصية الكبيرة، شخصية السيد الشهيد محمد باقر صدر قدس الله نفسه الزكية. ما أريد أتكلم عن شخصيته، لكن هسه ببساطة هو رجل ذو عبقرية ونبوغ علمي، وهو فيلسوف من الفلاسفة العالميين، كما يؤكد ذلك لسه المنطقي الاستقراء. فهو ملتفت بهذه المنطقة، منطقة الفراغ الكبيرة التي تركت في علم الأصول والتي ورثها من علم الأصول. فكانت عبقرية السيد الشهيد محمد باقر صدر غير مفوتة بتلك النزعة المنطقية في المباحث الفلسفية، إلا أنها نزعة فريدة من نوعها، نزعة فريدة من نوعها. فهي نزعة تأخذ الشكل العرفي الطبيعي. كيف يتعامل مع علم الأصول بشكل العرفي الطبيعي العقلائي. جيد. طبعا جزاكم الله خير، ضمن الأفكار هسه ما راح نتكلم بهن، يعني خصائص منهجية السيد الشهيد ما راح تبين هسه عندكم أكيد، بس نكتب في المباحث إن شاء الله، مباحث الحلقة الثالثة تبين. فلذلك هسه بعض الأمور دي غير واضحة، من نقول مثلا يعني تأخذ الشكل العرفي الطبيعي مثلا وتأخذ منحى آخر، هسه هذه ما تبين. بس في المباحث من راح تشوفون حينما يناقش الآراء راح تشوفون فرق، قفزة التفكير الأصولي، خاصة في الحلقة الثالثة. على أي حال، إلا أنها نزعة فريدة من نوعها، فهي نزعة تأخذ الشكل العرفي الطبيعي، وهي ذات صيغة في نفس الوقت غير عرفية طبيعية، هي أيضا هي ذات صيغة علمية منطقية فائقة. شوف، يعني هذه الطبيعية والعرفية في القراءة الأصولية مو معنى أنها ليست علمية، لا، هي علمية منطقية فائقة محاكية إلا لشيء مهم يميز مدرسته قد صلى نفسه، محاكية للوجدان، الوجدان العلمي، ومولدة بدرجة كبيرة من الإقناع وتحصيل الاطمئنان النفسي. فتشوف أنت من يطرح لك الفكرة الأصولية ما يحتاج يقيم البرهان عليها إقامة، يعني كما كان يبحث ويقوم يعني المتقدمين من الأصوليين قدس الله أنفسهم حينما يأخذون البحث الفلسفي ويقومون البحث الأصولي بالبحث الفلسفي. لا، فإذا ماذا يفعل هو؟ يطرح لك الفكرة بعرفية وطبيعية وبمنطقية علمية، ويحاكي الوجدان، وجدان كل إنسان، فرأسا تحصل عملية إقناع عجيبة. هاي معروفة مطالبه هو إقناع واطمئنان نفسي، بحيث تقول أنه فعلا هذه هي الفكرة لا يوجد غيرها في علم الأصول. يعني بعبارة أخرى وكأنه يستعمل الروح الفلسفية مو المطلب الفلسفي. جيد. هنا روح فلسفية، شوية من مميزات مدرسته قدس الله. فتشوف أنت يأخذ المطلب بعرفية وطبيعية بصيغة علمية منطقية فائقة تحاكي الوجدان، تولد درجة كبيرة من الإقناع وتحصيل الاطمئنان النفسي من غير الدخول في البراهين المعقدة. ما تجدون في الحلقة الثالثة ما تجدون براهين معقدة، تجدون إجابات لمشاكل عويصة أصولية، إجابات شافية هيك تجدونها إجابات شافية ومطمئنة ومقنعة من غير الدخول في البراهين المعقدة، مع المتانة والسعة والاستيعاب. طبعا كله متين وذو سعة واستيعاب وتعدد بصور الاحتمال، مع تصنيف البحوث وفرزها وتنقيحها وتخليصها من التشابك مع الدقة. هذه كلها مميزات مدرسته قدس الله نفسه. حتى في تصنيفه لمباحث علم الأصول إن شاء الله راح تأتي من ندخل في مباحث علم الأصول، حتى اللي يصنفه وفق الدليل، مو وفق العلاقة بين الأصول والفقه. حتى اللي يصنف المباحث يصنفه وفق الدليل، يعني وفق الاشتراك في الدليل.
فتجد مثلا البحث كما الأخوة اللي يدرسون الحلقة الثالثة يعلمون هذا الشيء، الشهرة والإجماع مثلا والتواتر يخليهم كلهم في صف واحد. لماذا؟ يقولون نربطهم دليل واحد وهو الدليل الاستقرائي. شوف جاي تلاحظون مثلا، فحتى غير في التصنيف، بحيث تجد أنه التشابك اللي تشوفه أنت من تقلب كتب الأصول تجد تشابك في العلم. يعني تقول هسه ليش أخذوا هذا المطلب ولا هذا المطلب؟ ليش هذا المطلب ولا هذا المطلب؟ ما واضحة. بينما لا تجد وضوح. هنا جامع الهم ما هو دليل معين، دليل معين يجمع أكثر من مطلب وموضوع أصولي. والاستيعاب وتعدد صور الاحتمال مع تصنيف البحوث وفرزها وتنقيحها وتخليصها من التشابك مع الدقة وقوة الاستدلال الوجداني. فتبين إلى هنا الإخوان، تبين إلى هنا أهمية التعمق في علم الأصول، كون ذلك العلم يمثل ضرورة خلاص للأفكار. أهمية التعمق في علم الأصول كون ذلك العلم يمثل ضرورة لتقدم فهمنا عن التشريع الإسلامي والتعمق فيه، وأقصد يعني التعمق في إدراكاتنا بتشريع الشارع المقدس وفلسفة الجعل الكلي وإدراك الحقائق. عندنا يلخص الأفكار، يلخص أفكار البحث. يعني تبين إلى هنا أهمية التعمق في علم الأصول، كونه ذلك العلم يمثل ضرورة لتقدم فهمنا عن التشريع الإسلامي والتعمق فيه، يعني التعمق في إدراكاتنا للتشريع الشارع المقدس وفلسفة الجعل الكلي وإدراك الحقائق الشرعية العليا. وأن الكتاب الذي بين أيدينا، يعني كتاب الحلقة الثالثة لمصنفه الشهيد محمد باقر الصدر قدس صدره الشريف، يمثل خطوة مهمة في الإبداع والابتكار الأصولي ونموذجا لمرحلة متقدمة من كمال علم الأصول وصورة تجديدية لفلسفة الوجدان المنطقي العميق. أعيد العبارة: وأن الكتاب الذي بين يدينا الحلقة الثالثة لمصنفه الشهير محمد باقر الصدر يمثل خطوة مهمة في الإبداع والابتكار الأصولي ونموذجا لمرحلة متقدمة من كمال علم الأصول وصورة تجديدية لفلسفة الوجدان المنطقي العميق. يبقى هسه أعتقد صار واضح لماذا الحلقة الثالثة. يعني سألت لماذا الحلقات ولماذا الحلقة الثالثة؟ الحلقة الثالثة لماذا؟ لأن الحلقة الثالثة بعد ضمها للفكرة الأولى اللي طرحناها هي حلقة مناقشة الآراء، نسبة المناقشة أكثر من نسبة بيان المطلب كما في الحلقة الثانية والأولى. فراح تكون نسبة التهذيب ونسبة ظهور معالم المدرسة، مدرسة الشهيد الصدر الأول قدس الله نفسه، معالم واضحة، وتتعاملون مع هذه الأمور اللي ذكرناها تتعاملون معها بشكل واضح. أعتقد بقى عندنا وقت قصير، أحب أفتر فكرة لكن نصلي على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. الفكرة كأسميها الجهة الثانية، يعني كلها خلينا نسمي ذات الكلام كلها جهة أولى بأفكاره التمهيدية، هسه الجهة الثانية. الفكرة مطلق عليها هكذا تفريع على هذا الكلام، تفريع مع إجابة قرآنية مختصرة. أنا حبيت أطرح هذه الفكرة، تفريع مع إجابة قرآنية مختصرة. وطبعا هذه تخص زماننا شوية، هذه الفكرة يعني متفرعة تخص زماننا في التعاطي مع يعني علم الأصول يعني حل الحلقة الثالثة. فنقول هكذا: بعد التوكل على الله تبارك وتعالى، كثر في زماننا الأخوة مداولة وتدارس كتب الأخلاق عموما. هذه موجودة في زماننا واضحة. كثر في زماننا مداولة وتدارس كتب الأخلاق عموما، بل الأخلاق العالية ومناهج السلوك المتقدم. هذه موجودة، واعتقد تعيشون هذه المرحلة، وهي طبعا مرحلة إيجابية ومرحلة جيدة. وبعض هذه المناهج، هنا هي النقطة،
بعض هذه المناهج يظن أصحاب النظر عموما، الأخوة ركزوا، بعض هذه المناهج يظن أصحاب النظر عموما، أقصد أصحاب النظر يعني أصحاب العلم النظري، أصحاب العلم الاستدلالي، يظن أصحاب النظر عموما ويقدح بطريقة أو بأخرى بالفهم الظاهري للشريعة، وكأنه ما يذكر في بعض الأحيان أن ذلك الفهم التجري يتصل بعلم الأصول والفقه، ما يتصل به، أقصى ما يتصل به شنو؟ هو ظاهر الشريعة. فهو نظرة ترفعية في بعض الأحيان، طبعا على جلالة وأهمية وقلت هي حالة صحية إيجابية، أن تفيد هكذا تربية أخلاقية جيدة، لكن أن تكون ما يذكر في بعض هذه المناهج من أصحاب النظر عموما، وأن تقدح بطريقة أو بأخرى بالفهم الظاهر للشريعة، وأنه فهم ناقص، وبالتالي التقليل من الأسس والمرتكزات التي بنيت عليها مناهج الاستدلال. كيادي إذا دلت الفكرة بالكامل فضم ما ارتكزت عليه تلك الفكرة، التقليل من الأسس والمرتكزات التي بنيت عليها مناهج الاستدلال، وأهمها طبعا أكيدا علم الأصول. فماذا وقع؟ ما الذي وقع؟ وكأنه إعراب نفسي، هسه خلينا نقول إعراب، يعني إعراب بمستوى يعني ظاهرة اجتماعية، بل على الإعراب نفسي، لأن هذه شبهة تطرح هكذا. فتجد أنت بعض الأمور اللي تذكر في بعض الأمور الأخلاقية ذم لأصحاب النظر، وبالتالي ذم لكل الاستدلالات الفقهية مثلا أو الأصولية، ذم المرتكزات والنظريات والبحوث العقلية، وهذا اللي نسميه احنا يعني الطبيعة الوجدانية مثلا أو المنطق الوجداني، هذا كله يذم بعض. وأهمها علم الأصول، فإن التعمق في هذا العلم يمثل في منظور أولئك جزاهم الله خير، يعني يمثل جهد العاجز، يمثل جهد عاجز، إنسان عجز على أن يصل إلى شيء معين فاحتاج إلى مرحلة وهي مرحلة علم الأصول، عن إدراك تلك الحقائق والعلوم الرفيعة، وهو أشبه يشبهون هكذا باتكاء الأعمى على عصاه، باتكاء شخص أعمى على عصاه ليصل لغايته ومبتغاه. ما بين الأخوة واضح يمكن عندكم هذا التفريع؟ حبيت أذكر عن التفريع هذا جزاكم الله خير، يعني قبل لا أبدأ بالحلقة الثالثة لازم نصف الذهنية، النصف الذهنية من كل شيء، الحلقة الثالثة عفوا نصف الذهنية من كل شيء. هكذا أمر جزاكم الله خير، وجدت موجود في بعض المناهج، موجود وربما يطرح في بعض الأحيان للأسف الشديد ولا أدري، ويشبه هكذا باتكاء الأعمى على عصاه ليصل لغايته ومبتغاه، وأن أصحاب العلوم الاستدلالية الأصولية أقل مرتبة من غيرهم بحسب هذه النظرة، وهم غيرهم ممن كشف الله له تلك الحقائق على ما هي عليه. هكذا سنطرح الإشكال بهكذا صور. ثم رد على هكذا اتجاه من التفكير لما يحمل من خطورة مستبطنة، حقيقة خطورة مستبطنة في نفس الضوابط والمعايير الشرعية على الإطلاق. لا يبقى معيار ولا تبقى ضابطة. ويكفي أن أقول أن هذه الحقيقة ظهرت بهكذا صورة وانتهى كل شيء، وظهرت حقيقة بهكذا صورة وانتهى كل شيء، فلا يبقى معيار ولا تبقى ضوابط. ثم رد على هكذا اتجاه من التفكير لما يحمل من خطورة مستبطنة في نفس الضوابط والمعايير الشرعية القرآنية والروائية. الأخوة بالقرآنية والروائية بعد أن علمنا أن من استقاء علم الأصول من تلك المنابع. ركز، أنت حينما تنصف راح توصف
ممن استقى علم الأصول تلك القواعد الكلية؟ استقاها من تلك المنابع القرآنية الروائية. بعد أن علمنا استقاء علم الأصول من تلك المنابع والعيون، كما ذكرنا تأسيس ذلك من قبل الأئمة، أئمة الهدى عليهم السلام، وهم ترجمان القرآن والمؤسس الأول للقواعد والأصول. هذه ربما يعني سنبث هذا الأمر لكفى خطورة من طرحها كذا فكرة. ونحن وبسبب الإجابة المختصرة، ما أريد نزيد أكثر جزاكم الله ونتوسع في هذه الأمور، أنا جاءت راح تكون مختصرة. ونحن بسبب الإجابة المختصرة وبسبب الإجابة المختصرة على هذا الاتجاه من التفكير والرد عليه، لا ننكر حاجة الفقه الأخوة التفتونيين إلى التجديد في طرائقه الاستدلالية. هذا ما ننكر أكيدا، الفقه يحتاج إلى تجديد نوعا ما في طرائقه الاستدلالية ودمجه مع علوم معينة، هذا أيضا ضرورة. ومن ضمن تلك العلوم علم الأخلاق، هذا أيضا يعني التقاء طبيعي لاستكناه الأحكام الشرعية وقراءة النصوص بأبعاد أعمق وأوسع من الأبعاد التي قبلها. فبعد قبل مرحلة دمج علم الفقه مع علم الأخلاق بالخصوص أو العلوم الأخرى توجد هناك قراءة للنصوص، لكن حينما تدمجه مع علم الأخلاق لا تدخل قراءة أخرى للنصوص. جيد، احنا سنقبل بها الفكرة، نقبل بهذا المقدار مقبول. كان يدمج، كان كما تلتقي كل العلوم جميعا فليلتقي علم الفقه مثلا مع علم الأخلاق. لكن حينما نقول لا، علم الأخلاق في مقابل علم الفقه، وأن تنشف بهذه النظرة أن تنشف كل مطالب أصحاب النظر كما يسمونها والاستدلالات، لا، هذه فكرة مستبطنة لأمر خطير. كما قلنا يكفي أنها تنشف تراث أهل البيت عليهم السلام وتراث أئمة الهدى عليه الذين أسسوا لعلم الأصول. وقلت أنا الكلام مختصر، فلنا نعتقد وجود أسباب لظهور هكذا اتجاهات، والله أعلم. هذه الأسباب ربما ذهنيتنا القاصرة تقول بهكذا أسباب، منها من هذه الأسباب أن يظهر هكذا اتجاه الجهل بالمعرفة. معرفة بتمامها وكمالها يوجد فيها جهل، والجهل بحقيقة الإنسان نقطة مهمة، وعوالمه الظاهرية والباطنية، هذا أيضا السبب. بعد سبب وطلب الالتذاذ المعنوي، وطلب الالتذاذ المعنوي. بس الأخوة هذه المصطلحات مين بعد ندخل بها، عوالم الإنسان الظاهرية وغيرها، مين كلامنا هذا أو المعرفة، ما هي المعرفة التامة والصحيحة، والجهل بالمعرفة، هذا مهمة. بس بسبب الإجابة على هكذا فكرة وطلب الالتذاذ المعنوي، وهو ليس عيب الالتذاذ المعنوي، لكن مشكلة وين؟ والاكتفاء به، اكتفاء بذلك الالتذاذ على الطريقة الصوفية المجردة. على الطريقة الصوفية المجردة. ربما هذه الأسباب، والله أعلم. هذا البحث أكيد بتحقيق وبحث أوسع، مو هذا مو كلام، ولا نريد الدخول أكثر في هذا فإنه خارج عن موضوع الكتاب والتصنيف. لكن أذكر أصحاب هذا الاتجاه بأمر فقط، سواء نفسيا تتولد هذه الفكرة لكل ما لم تظهر بشكل واسع، لكن أذكرهم فقط بإعادة قراءة وتدبر بعض آيات كتاب الله تعالى. فقط لا نجيب أكثر، فقط قراءة بعض آيات كتاب الله تبارك وتعالى. ركز الأخوة، راح أقرأ أنا 3 آيات من كتاب الله تبارك وتعالى، وهي تقريبا أفضل من أجاب على هذا الأمر ويحل المشكلة بالكامل. هذه
والآيات عجيبة لأنها متتالية، يعني آية بعد آية. في سورة الرعد، في أوائل سورة الرعد متتالية الآيات، يعني آية تتلو آية، وكأنها تريد أن تجيب على هكذا فكرة. لاحظوا قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونه ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفسر الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. هاي خلصنا منها، خلصت هاي الآية. تأتيك آية أخرى، قول الله تبارك وتعالى: وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهار ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشى الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. خلصت. تأتي آية ثالثة: وفي الأرض قطع متجاوزات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ركزوا الأخوة بهذه بديون الآيات القرآنية يوقنون ويتفكرون ويعقلون. وكل واحدة منها تلازم عالم في الإنسان. هاي كل واحدة تلازم بعد معين في الإنسان وعالم مستقل بذاته في الإنسان. يعني هسه كتقريب الفكرة، يعني هسه مثلا الإنسان يخير بين أمرين، فتشبه تطرأ ذكر مثلا الإنسان يخير بين أمرين، أنه مثلا إذا كمل يذهب للطبيب ويتوكل على الله جيد، وإذا توكل على الله ما هو الصح وما هو الخطأ؟ كلاهما صحيح، كلا الفكرتين صحيحة، يعني الأولى صحيحة والثانية صحيحة. الفرق بينهما، فرق بيناتهم ما هو؟ أن الأول ارتفع عنده اليقين، الثاني عفوا الذي لم يذهب بالطبيب ارتفع عنده اليقين خلاص. فإذا ارتفع عنده اليقين كلفه الله تبارك وتعالى بحسب يقينه. ما أدري جاي؟ لكن الذي لم يرتفع عنده اليقين لازم يذهب بالطبيب، لأن يقين الآن ما يسعفه ولا يجد يقينه أنه يعني يتجرد من هذه الأسباب ويتحرر من تلك الأسباب. مثلا ويقول الله إذا مرضت فهو يشفيني وانتهى كل شيء. ليست المسألة هكذا. لذلك تجد البعض، ركزوا الأخوة هاي شوية تنفع يعني أنه مثلا يقول لك كان مثلا أريد دعاء مثلا أو شيء من هذا القبيل يخلصني من مرضي مثلا، وأنا مرضى راح الطب، هو ليس عنده ذلك التوكل وتلك الثقة بالدعاء، فتجد يدعو ولا فائدة ويبقى المرض. أمر طبيعي، يدعو ويبقى المرض. وفكرة أخرى تجد شخص يدعو نفس الدعاء ولا يذهب للطبيب ويشافى من المرض. هذا مرتبته يتفكرون، ذات مرتبته يقنون، مرتبة ذاك يقنون، هذا مرتبته يتفكرون. هو يتفكر شو يعني بعد ما أروح الطبيب وأخذ العلاج واخذ الكذا وشون طيب واكو طبيب زين واكو كذا من هذه الامور، هذا يتفكرون. فما تفيد هذا الا بعد يسلك شنو؟ يسلك التفكر. هذا طريقة التفكر يصير بي. ما ادري وياي الاخوة جزاكم. لكن تجد شخص يقين عنده ويقين بالله تبارك وتعالى عالي وثقته بالله تبارك وتعالى عالية، هذا يقول لك انا مترفع عن كل هذه الأشياء. وطبعا جزاكم الله خير الكلام في هذا المجال يعني كلام لطيف، يعني لو تقرؤون مثلا يعني في البحث مقرأ عنه هو بس هواي اليوم فكينا يعني أصول ولو تبشير بسيط يعني
يعني مثلا لو تأخذون قصة السيدة مريم عليه السلام حينما فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا، قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا، قال أنا رسول ربك جئتك لأهب لك غلاما زكيا، قالت أنا لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا، إلى آخر الآيات القرآنية. وهذا مقطع نفس السيدة مريم، هذه نفس السيدة مريم عليه السلام ما تغيرت هي نفسيتها اللي أرسل الله لها تبارك وتعالى ذلك البشر والحالة الغير طبيعية وفوق التصور الطبيعي، نفسيتها تخاطب بخطاب آخر يا مريم هزي إليك بجذع النخل تساقط عليك رطبا جليا. شنو اللي صار؟ ركز خذ يستمر هذا الأمر يستمر. كانت سلام الله عليه كانت في عالم، الآن صارت في عالم. هذا اللي يتغير. العالم الأول اللي كانت به هو عالم يعني يحصل هذا الأمر بمستوى عالي. هي كان طبعا توحي ولو لسان القرآن يوحي لك هكذا أمر. حينما قالت هي عليه السلام مثلا إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا، مرتبة رفيعة هذه، فتستحق عليه السلام أن يحصل معه هذا الأمر اللي يتجاوز ذلك العالم. شوف إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا، قمة العفة وقمة الاستجابة مثلا للأمر الإلهي والاستعانة بالاسم العظيم وهو الرحمن، هذه إلى آخره من هذه الأمور يعني. لكن حينما جاءها المخاض قالت يا سلام الله يا ليتني مت قبل هذا، قالها أخوي هسه هذه إرادتها غير حكي بعد، ما دام يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا هاي هسه بعد تنزل وياي الأخوة جزاكم الله. فلذلك لا نخلط الأوراق. هسه لو قبلنا بهكذا فكرة وأن يعني أصحاب النظر أقل مرتبة وأقل نظرة أصحاب النظر، وأن الأمور لا تنكشف لهم كما هي. هسه الجميع هكذا، خذ الجميع ليسوا هكذا، هاي صدفة. حتى وأن تحقق الأمر عند البعض لا يعني تحققه للجميع، فلا لم يتحقق للجميع كيف يعني نملي لهم أولئك الآخرين نقول لهم لا هذا الطريق ليس صحيح وطريق ناقص وعليكم أن تلتزموا بطريق آخر. أكيد هذا الأمر بعد راح يكون جزاكم الله خير يعني ناقص أكيدا. وإذا يلتفتوا الأخوة إلى أن كثير من وهو الكلام اللي ذكر الشيخ ممن عرفوا بالاتجاه الأخلاقي العالي هذه واضحة كانوا من جهابذة علم الأصول، هذه لا ينكرها منكر، وتركوا لنا منشوعات عظيمة في هذا العلم. هذا أنا أكتفي بس بهذا التوجيه وهذا التفسير لهكذا فكرة. بقت عندنا الجهة الرابعة، أعتقد الوقت انتهى مو أي والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.